خيمة نصبت وغصبا على اللي يحجون، خيمة نصبت وغصبا على اللي يحجون. الخيمة نصبت وغصبا على اللي يحجون. موسى مقتدى صار بعهد فرعون، انتفض ضد الظلم واصلاح اجا خير. وين اللي يهدد هذا مجنون؟ رجال بالرجال، سلاح بسلاح، وين اللي حكاها تورط شلون؟ اشو طبينا احنا بدون السلاح وطلع مو قد كلمته وانتو تدرون. صلينا صلاة الجمعة بالخضراء ومن خلف الجدر هم ينظرون. سوينا قلق بمجلس النواب راس براس بالخضراء يردمون. سوينا قلق بمجلس النواب راس براس بالخضراء يردمون. صبرنا شقص صبرنا وهل اجا اليوم اسمك مقتدانا صار قانون. هزينا عروش الدولة بالإصلاح وعلى كل ظالم احنا نقلب الكون. بس ابن الصدر بغيرة العباس، بس ابن الصدر بغيرة العباس، من العلقمي شارب وفا وتدرون. طلع ضد الفساد ومثل جد حسين، وين اللي يعترض خلي يفهم المضمون. إذا تخلص المهلة بساحة الخضراء كل مضغوط نشلع لحنا العيون. يا العبادي نصحك حقق انجاز، ترى تخلص المهلة وما تسلمون، ترى تخلص المهلة وما تسلمون، تخلص المهلة وما تسلمون. كلمات وإلقاء علي سالم الفوادي.